هي باش تمشي معايا دابا الدار نسول خويا. لا ناعس، قال ناعس. هادشي عندو. تسول تقول لي ياسين شكون اللي ريب لكم داركم؟ يقول لي داك، كيقول لنا داك الملك الخايب. ملي دري الصغار كيقول لك الملك ريب لينا دارنا، اش بقى ميت؟ قال الكبار اش غيقولوا؟ اش كيقول ليه؟ كيقول لنا الملك الخايب هو اللي ريب لينا دارنا، داك الملك خايب جا ريب لينا دارنا. هذا دري صغير شحال في عمره تقريبا؟ عنده 2. دري كاملين عارفينه. شوف ولد الملك شحال عنده في الفلوس ديالو؟ 3 المليار، 3 المليار، ياك 3 المليار. هو حنا مع شوف هاد الحوايج هادو، شوف هاد الحوايج، شوف باش يجيبوا لك شهرين وانا كنمشي بهم المدرسة، شهرين من نهار الترياب وانا كنمشي بهم المدرسة. خويا ما بغينا والو، إعادة الهيكلة في تراب العمل. صافي هادشي اللي ما بغينا والو، بغينا لا فلوس لا حوايج لا والو، بغينا فلوس. الله يجازيك. دابا ما بقيتي مسوق حتى شي حاجه، المهم لا فلوس لا والو، بغينا إعادة الهيكلة. واش الجوع نبقاو فيه ماشي مشكلة بالجوع. عطونا فين نسكن. إلا كانت الماكلة ماشي مشكلة، ويعطونا فين نسكنوا أخويا. بغينا حنا فين نسكنوا، ولا فين نقراو، ولا فين نكتبوا، بغينا شحال من حاجة. خويا شوف، أنا ياك ماما كتنوض مع الساعة، أنا بابا ما عنديش. الله يرحمه. بابا ملي كتنوض مع السادس كيفاش خدم باش تجيب لينا طريقة؟ أنا خدام امك طيب. خدام في الحمام، كسالة في الحمام، كتكسل بنادم شحال كثير. حنا راه ما بغينا منك والو، حنا راه ما بغينا منك والو. ملي كتشوف هاد الدري هذا كيبكي بحال هكا، والله بقى ما يتقال. راه ما بقى ما يتقال. صافي الكبار خصهم يقولوا صافي، حنا راه ما بغينا والو. حنا راه قلنا لك عطينا السكن ديالنا بركه. شو الدري دابا، هاد الدري هذا ملي كتشوفو باش كتحس؟ اقول لي باش كتحس ملي كتشوفو بحال ما كيبكي، باش كتحس؟ ولا ما عندكش القلب ديالك ما كيحسش؟ كيفاش كيدير تخيل عز هاد الملك هذا؟ كيفاش كيدير تخيل عز؟ ملي كينعس كلشي كيطلع عليها، كلشي الناس كتطلع عليها، الساكن كله.